ما تبان امي خويا، راني عيطت لك وما تبغيش تجي. امني فردينو، راني خدمة الدار. كاش ما داروا بيناتنا انا وياك؟ لا لا، تا خويا. سمعت مني والو خويا؟ لا لا والله والو تا خويا. عشان انا ما بغيتش يزعق ليا امين. نيشان نيشان. قلت لك ارواح ارواح. على غالب راك عارف، انا خدمة مسالة تنرفا ليا فردينو. خاطر انتوما ما تبغوش واحد الناس ملاح. لا، ما نبغوش واحد الناس ملاح. انا قهوه، شرب قهوه. لا لا، زعما هي انا متقهويش، غادي نضرب كوبات وصاي. راك متقهوي في الدار، إيه هو الماء بزاف عليك خويا. يعني اش بغيت نقول لك فردينو، واش تبعها السيكسي اللي دايرة؟ شكون هذا بحر؟ راه عجبني ولد حومه ما شاء الله عليه، شوف تيك توك راه قلبه، داروا حتى في العربيه، فوتوه حتى في العربيه، و je pense قال لك normalement غادي يا ثلاثة يا الاربعة غادي يفوتوا في الجزيره، هذه حياتي في الجزيرة. كيسموه؟ بحر. ما تقولي لا بحر لا دحا لا نحاق. انا هو رب المقلاة تاع اليوتيوب، انا ما كانش كاع يفوتني في التيك توك. اسمع، انا نهضر معاك. سهل عليك تنرفاني فردينو، خليني. تيك توك والفيسبوك واليوتيوب ما تجبدش عليه. انا المرة نطلقها على خاطره. السيد راه داير succès كبير. كلاش انا نحكم. تيك توك في 2 jours راه عندها 1 مليون 200 لا بيت امن. 1 مليون 200. 1 مليون 200 les abonnés هاك راهم يطايشوا، راه هو وخليل راهم دايرين succès، يعني يقول لك كحل succès كحل. خليل واه الناس كاع اللي غتفوت ماشي الفيديو تاعي تاعه. خليل راه يدير معاه. واه. كيسموه هذاك؟ مع بحا فيديو تاعي. بحاق. ما شفتش. ماني معاك sérieux، واش وريه لي. راني نزعق عليك. هذا اسمع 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 اسمع. هذاك اللي خرج لسانه. فردينو مهبول. واه فردينو. بدلو اصاي افوق ديالك. يجي خدمة كحلة عليك اليوم، كحلة عليك كحلة. قولها له في وجهها. يقولها له في وجهها هنا. يلا خليك يكمل لك. يلا قولها له. انا لا فردينو. انتم قولها له. شكايك ورا. جاي قايل لك ورا. تلقى غير عند براكه مريحي راهم دايرين live، روح عندها معاك قولها له في وجهها. انا جاي غير لها الخير. اي بركة ما تتكسل. يا بركة ما تتكسل. روح غادي والله ما راح فاريه اليوم. غادي نبارطاجيو بحب. partagez partagez، تكبيس تكبيس، زيد زيد بقوة. هكا السبع ولا بوءه ولا كنا بالورده. بالورده خوتي. واه بحا. معكم بحا وهذاك فردينو مهبول. انا نشوفك انا les vidéos بحا. واحد قال لك بوخنونه. انا بوخنونه. قول وراك رايح، قول وراك رايح. انا غادي قادر واو. قام يضحكوا بحا. تكبيس تكبيس. نورا قالت لك يعطيك الصحة بحا، نموت عليك. انا تاني نموت عليك وبغيتك بزاف، وهذا ال live كاع ماشي كيما les lives اللي فاتوا. انت كاع عشقوا فيك بحا. live واحد اخر. والله راك داير حالة بحا. ومن زيدوا زيدوا les amis زيدوا. فردينو ذاك المهبول تتعاند انا راك مريض. واه قول له انت فيك غير لسان فردينو. لسان. ولا غير لسانك طويل باطل. لسانك طويل وكل شيء. انا فايق بيك. فردينو vrai، قول لهم فردينو vrai. فردينو شتا خليل ارواح ولي منا ولي منا ولي. هذا عينه مالهم دايرين هاك. فردينو لا مريض مسكين فردينو. مريض الله يشافيك خويا. ما يعرفش. امين امين. هاك داير له فيديو. شكون؟ تا خليل. هذا راه شايع بحا بركة ما تزعق فردينو. خلي خويا تسلبوب والله لا اكبر تسلبوب. غادي بيفوتها في MBC. MBC. غادي ندير MBC. عندنا émission في وانا ورانا رايحين بحا، قول له ورانا رايحين. رايحين MBC. وقاطر اش غادي نديروا؟ قول له. انا influenceuse. ها. مريض انا. يا والله العظيم لا جايبتك شيراتون كان لا قاتل لا والو. غادي هذا مؤثر، غادي مؤثر هذا، غادي هذا مؤثر. 1.5 مليون abonnés في غادي تيك توك. نسقسيك دحا ولا بحا ولا بحا بحا خاص جاي عنده البحا. انا بحا، انا جايبوني. جايب هو بحا. انا هو بحا. كان تحاول تجيب بلاصتي. انا شاف راسك فردينو. تعرفني انا. فردينو. خليك داير المشاكل، ما كانش واحد يجي قدامي. انا ما حبيتلاش فردينو، ما كانش. لا ما حبيتلاش. مالك فردينو؟ واخا انا نجيب انا واه انا صورني. راك تصور فيه. شنو نقول لهم؟ فردينو بصح السيد السيكسي تاعك. ديرة سيلفي عندي. قال لك هو خصب فردينو. لا لا. جميل خرجت الله يرحم والديك. انا الاتر، انا ندير لي dédicace. انا فردينو نكون فاهمك. هذا دروك واه فنان، هذا غادي تشوفه في رمضان ان شاء الله. شحال عندك من حلقة في رمضان؟ عندي 60. شكون المدير تاعك تاع الانتاج؟ خالد. خليل. مالك خي؟ تما انا درت لي واحد في زوج. ما درت لك والو فردينو وانا مالك. انا رب المقله تاع اليوتيوب والفيسبوك. راحت لك صاي. شو راحت لي؟ يا شي اللي راحت. والله لا مازال، والله خلق خليل. واش المواهب؟ قلت لك بلي الراس تيطير. مالك فردينو خليل؟ على الشيطان خليل. هذا السيد ولد الناس مسكين، سيد مهبول جايبينه. طاعته الباز، لا غالب باز هذا. الباز بالمهابيل. لا شي مهبول بعقله. شكون انا؟ خليل. والله يعطيك 4 ملايين ما تخليش يكسر عليك. تسلم لك على راسك عمي فهمي. اودي منا. هو. اودي مسكين والله. علاها خليل، علاها ما تخافش ربي. دوك نفهمك كيفاه فردين. هذا شكون هذا؟ هذا عمي فردين وسلم عليه. اودي راني منا هاني. علاها خليل، علاها. فردينو قصاي غادي نديه خاي للدار، نروحوا للدار دروك. يا والله ما يدخلك، هو بروحه راه مطردينا. وين كده؟ اسمح لي عمي فردينو. لا ودي ارواح منا. ولا شنو غادي نتعشوا؟ ما راهش يشوف. غادي نتعشوا كبابه وبركان. غادي نتعشوا بركاره. ها. ودي عند الشونتارات يتهلوا فيه. لا. وتدوهم له الدراهم في الطريق. هلا فردينو هلا، خلينا نطلعوا بحايل. خالد راك تا خوك؟ لا راني وحدي، هذا فردينو. تلاقوا ولد الناس. صورت ولد منا ولدي. انا ولد قادر الرعد. واش قادر الرعد؟ باك ناس ملاح مسكين. ارواح ولدي غادي نديروها في وجهنا. انا مانيش جايبك ندير بيك فيديو باش نقصر عليك ولا ندخل بيك الدراهم ولا الباس. الا بغيت الشهرة نعطيها لك بلا ما نصورك. اروح ولدي نديك تحسن، نديك تحمم، ونشري لك بدراهمي ولدي، ما نديكش الحوانيت. يا نطلب بيك ولدي. يا صاحبي اروح معايا، اروح معايا. معليش ولدي، معليش. ربتي.